اهلا بشاعرنا، الله يسعدك، الحمد لله على السلامه، شلونك، احوالك؟ انت من الشعراء المعول عليهم مسابقه. ان شاء الله، ان شاء الله المسابقة بها اسماء مهمه، وان شاء الله روح التنافس الشريفة موجوده. شكرا استاذ. بغداد. انا بمسرح خيال الروح تمثال، جيتك متهم بالصيف تمثال، الهوى بيوم اللي رحت شو صار تمثال، وتفطر من درت وجهك علي. بالتوفيق. السلام عليكم. السلام ورحمة. شلونك علاوي؟ شلونك استاذ؟ شاعر شاعر علاوي. شكرا شكرا. انا من قرأت اسمك هيأت اذني للسماع. شكرا، ان شاء الله ارضيكم. جاهز علاوي؟ جاهز ان شاء الله. نسمع. طفى وجهي بخيالك لو بعد موجود، طفى وجهي بخيالك لو بعد موجود، من نجمع لنجمة الليل ورثته، المطر يوقع مغمض والتراب يشوف، ما بللت وجهي وسافر السكتة، أجي مغيم سهر يمك ونقط ليل، وطرت مو بالسما لا بالحكي القلته، طفى وجهي بخيالك لو بعد موجود، من نجمع لنجمة الليل ورثته، أجي مغيم سهر يمك ونقط ليل، وطرت مو بالسما لا بالحكي القلته، بس المحترق يفهم حكي الدخان، ويعرف حرورته ويفهم سبب علته، بس المحترق يفهم حكي الدخان، ويعرف حرورته ويفهم سبب علته، الندى عمره مسافة ومن يطيح يموت، وانا بعمر الندى وفجرك وصل وقته، اقدر بالضوء بس ما رهم وياك، على قد الشمس ملقاك فصلته، انت اللي علمتني شلون افق ذرعان، للملقى الموادع ما تعلمته، انت اللي علمتني شلون افق ذرعان، للملقى الموادع ما تعلمته، من يكبر فراغك صدري كان يضيق، وانا البد بعطرك ما تنفسته، من يكبر فراغك صدري كان يضيق، وانا البد بعطرك ما تنفسته، انا بخصر السنابل كم حلم ضميت، وطعم شبقة المنجل من رح ضقته، انا بخصر السنابل كم حلم ضميت، او طعم شبقة المنجل من رح ضقته، يا نسمة يا نسمة وسافرت يم ناس مخنوقين، الهوى ضيق عليهم وانت كبرته، يا نسمة وسافرت يم ناس مخنوقين، الهوى ضيق عليهم وانت كبرته. شكرا، انا اصفق لك علي.